انا جايه احذركم من اكله وبقول لكم اوعوا تاكلوها في حياتكم لان هي تعبتني فوق ما تتخيلوا. هل هي الاكله دي كانت وحشه؟ لا، هي كانت طعمها حلو جدا وكانت تحفه، ولكن انا اتبهدلت. انا يا جماعه اكلت اللي هي نوعيه الفرايد. انا مش هقول لكم اسم المكان اللي انا اكلت فيه لان حرام. بس انا بكلمكم عن نوعيه الاكل ده عموما عشان ما تاكلوهوش بجد لانه مدمر للصحه بجد. عباره عن ايه؟ فرايد تشيكن او تندرز بتتقلي، وبعد ما بتتقلي بتطلع تتحط في زيت سبايسي، يعني اتقلت كده مرتين او اتحطت في زيت مرتين وبتطلع من الزيت التاني يتحط عليها سبايسز بقى. في بتبقى في كذا درجه سبايسي، يعني انا طلبت اقل درجه سبايسي ومش قادره انا باكل سبايسي على طول على فكره، مش قادره من الحرقان والحموضه الرهيبه وقرفانه جدا جدا. انا اكلت من ساعه او ساعتين، فانا مش فاهمه تعبانه قد ايه. الاكله دي مش بس بقى وحشه للناس اللي بتعمل مثلا دايت او الناس الصحيين، لا هي الاكله دي مدمره لكل الاعمار ولكل الاشخاص ايا كان، لان هي كل الاشخاص ايا كان، لان هي كميه دهون وزيوت مش طبيعيه بتنزل بتخليكوا قرفانين جدا جدا. فالفكره نفسها وحشه قوي. حتى يعني طلبنا تندر بتبقى مش سبايسي خالص، هي عاديه جدا، بس برضو الزيت اوفر، طعم الزيت وحش جدا من كتر ما هي تتحط في زيت كذا مره، وكميه السبايسز دي متعبه قوي. فانا انصحكم انتوا ما تاكلوش الاكل ده تماما. وانا تقريبا دي التجربه الاولى والاخيره ليا، انا مش هاكل الاكل ده تاني ابدا لاني بجد قرفانه وتعبانه جدا جدا.